أعلن نادي النصر السعودي رسميا عن الحصول على خدمات البرتغالي كريستيانو رونالدو لاعب فريق مانشستر يونايتد السابق وريال مدريد ويوفنتوس. وإليكم التقرير التالي عن الدون كريستيانو رونالدو. يعد كريستيانو رونالدو لاعب النصر السعودي وأحدى الصفقات وصفقة القرن في الموسم الجديد، في صفقة قد تغير مسار الكرة السعودية بوجه عام ومسار فريق النصر العالمي بوجه خاص، حيث تعد واحدة من أقوى وأهم الصفقات التاريخية للنادي النصر السعودي في مدار مسيرته الكروية، حيث أعلن النصر السعودي رسميا عن انتقال كريستيانو رونالدو لمدة موسمين ونصف حتى عام 25، بعد أن تم توقيع العقد في إسبانيا بوجود رئيس النادي، وتم الإعلان رسميا عن الصفقة. لينتقل كريستيانو بعد أن فسخ تعاقده مع مانشستر سيتي يونايتد بالتراضي. كريستيانو رونالدو: الكرة لن تدير ظهرها لك أبدا أيها الدون، حيث خسر كريستيانو رونالدو أمام منتخب المغرب في كأس العالم في آخر طموح وأمل له في الفوز بكأس العالم في مونديال قطر 2022. ليخرج كريستيانو رونالدو من كأس العالم حزينا بعد أن فقد ناديه وودع كأس العالم ومات حلم المونديال القطري أمام المنتخب المغربي. كريستيانو رونالدو الذي رحل عن ريال مدريد وانتقل إلى صفوف يوفنتوس الإيطالي، وقدم واحدة من أفضل مواسمه مع يوفنتوس الإيطالي، ونجح في تحقيق الفوز مع اليوفي قبل أن يقرر الرحيل والعودة إلى بيته السابق مانشستر يونايتد الإنجليزي. لينتقل كريستيانو رونالدو الموسم الماضي إلى صفوف مانشستر يونايتد، لكنه لم يجد المعاملة التي كان يتمناها ويرغب بها بقدر نجومية الدون الذي كانت بيد تألقه في صفوف الفريق اليونايتد في الدوري الإنجليزي، حيث سطر تاريخا بنور في كرة القدم مع منتخب البرتغال. كريستيانو رونالدو الذي رحل عن مانشستر يونايتد بسبب سوء المعاملة وعدم إيجاد هويته في الملاعب الإنجليزية مرة أخرى، ليجد نفسه أمام النصر السعودي في واحدة من الصفقات التاريخية والأبرز التي نجح مسؤول النصر في إتمامها بشكل جيد بعد أن رحل عن ريال مدريد. البرتغالي كريستيانو رونالدو الذي سطر مسيرة تاريخية حافلة مع الريال، حيث يظل عالقا في الأذهان. فهل يكتب كريستيانو رونالدو تاريخا جديد في ملاعب كرة القدم العربية والسعودية في صفوف النصر العالمي؟ هذا ما نتمناه لواحد من أفضل من لمس كرة القدم ولعبها على الإطلاق حتى الآن، وواحد من أهم وأبرز النجوم التي دائما ما تسطع وتتلألأ في سماء كرة القدم. فهل نرى الدوري السعودي على طريقة CR7 وبمذاق خاص، بينما بات مدافعي الدوري السعودي يحسبون حسبة أخرى كيف سيتم إيقاف كريستيانو رونالدو؟ وماذا عن